السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانيين. القضية ديال نبيل باها كارثة عظمى ديال المنتخب. 17 عام، عندي قل من 17 عام، ولكن اش نقول لكم الخوت، راك عارفين، باركوا على ذاك اللايك، ما تنساوش تفرجوا الفيديو من الاول للاخر. ولكن كما كتعرفوا القضية بدات في كاس افريقيا، فاش الجمهور بدا كينتقد شي حاجة ماشي هي هذيك، فاش رد عليهم بداك القضية ديال الحركه، زعما ولدو ماركا ويرد عليهم بداك الحركه. يعني القضية من تما شي حاجة كتبان ماشي هي هذيك، ولكن الصراحة الولد عنده داك النف، ما شوف ما كي داك ما دايرش مع داك الكره. هادشي علاش يعني بنادم خاص يحاول يتقبل الانتقاد، بحال نبيل، بحال محمد وهبي فاش خسر كاس افريقيا في ال finale انتقدوه، مشى شد على راسو، مشى يخدم، يعني بدا يوجد في المنتخب. راك شفتو بدا يوجد، راه هما داو كاس العالم. راك عارف ما سهلاش باش دي كاس العالم في الشيلي، فاش طحن البرازيل وطحن اسبانيا وضرب كوريا الجنوبية وامريكان وارجنتين، راه ما سهلاش. ولكن نبيل الباها يعني دار فيها ما يصلح. هادي 6-0 صاحبي، شوها. ها هو واخا تكون مع كتلعب، واخا كتمشي تحبو على رجليك، يعني راه عطي 6 البيوت في 54 دقيقة، راه راسك كيتحبس. وكاليدونيا كاع ماركات البيت الشرف ديالها. يعني راه شوف واحد القضية نقول لكم هنا، راه خاص كل هذا القضية ديال باك صاحبي والمحسوبيه والزبونيه. الرباج علاش ما عيطش لي؟ الرباج علاش ما عيطش لي؟ انا كنعرف الرباج خاص بلاصتو كاين في المنتخب. يعني اش نقول لك، الصراحة الدقيق خاص شي مدرب يكون عنده الخبرة في التدريب، يكون عنده التكتيك. المدرسة الا بغيتي دير كره خاص يكون عندك التكتيك بحال ديال الوهبي، يكون طرف التكتيك، اللعب مباشر، اللعب مفتوح، التوازن ما بين خط الوسط ووسط الميدان والهجوم. يعني خاصك تكون عندك القراءة، الافكار مسبقة، خاصك تكون عندك الوعي التكتيكي. شاد اللعب اللي دار نبيل باها بحال اللعب ديال ولد الركراكي، ترجع الله وكتسنى. يعني عندك سكيتي وعندك محمد وهبي كي عندهم تكتيك واعر صراحة. قال احسن وسيلة للدفاع هي الهجوم. مارك جاتك شي فرصة مارك قتل الماتش. ولكن شنقول لكم، راه كارثة خوت. انا ما كنتش كنتوقع بان نخسروا ب 6-0 وغادي نخسروا مع الجابون، خسرنا ب2-0. والمشكلة في 45 دقيقة، راك عارفين ما داروا، اللعب ناقص عندهم، الحارس ما كاينش. ايه شنقول لكم، سويتي واش غنتاهلوا من افضل الثالثة في المجموعة؟ راك عارف كاين 48 منتخب وكاين 12 مجموعة، يعني راه صعيب. عادي راه مستقبل 6 الهدف وجوج هي 8، او خط ماركي على كاليدونيا 8 البيوت. شوف دوز ولا ما دوز. يعني شنقول لكم، المدرب خص تحط صوار وتزيد بحالاتو. مدرب اللي كيما كيتقبلش الانتقاد تاع الجمهور راه ما مدرب ما والو الصراحة. تقال الجمهور كتبان لي شي حاجة ماشي هي ديك باينة. باك صاحبي مدخل ولدو، راك عارف هذا ما كان هذاك الشيء باش يدخل لي الراس على الدينية. راه نتفرج في الماتش راه راسي حبست. ولكن البرتغال عندهم اللعب ديال محمد وهبي، الجابون حفظوا لك اللعب، خطه اللعب مباشرة صافي، تغلط تخلص، راك عارف تغلط شي passe غلط تخلص، هذا ما كان. وبالنسبة لاشرف حكيمي الخوت، شان واحد الموضوع مهم نخصو واحد الحجز التنفيذ بخصوص اشرف حكيمي. راه غالبا وقيلا يكون واجب ان شاء الله في كاس افريقيا غالبا، على حسب اخبار كتروج. ايوا والزلزولي راك عارفين الزلزولي اليوم راه محيح في ريال بيتيس، راه محيح مارك اليوم، يعني زلزولي تبارك الله ما شاء الله. والولد ركراكي مع قربت اللائحة غتخرج وقيلا اليوم، وقيلا خرجت اللائحة ما عرفتش بالضبط ولا غدا، اللائحة ديال هاد الشهر 11 باش غيلعبوا كاس افريقيا، باش يلعبوا يا ربي مباراة وديه مع موزمبيق واوغندا في الملعب ديال طنجه. يعني شنقول لكم، خاص نجرب اللعابه، ماشي خاص تجرب الهلال. المهم 50% ولا 25% خاص داك المنتخب ديال الشبان يجربوا في المنتخب الاول. الى قدر الله وباقي لنا شهر 12 23. شهر 12، يعني راه باقي الشهر على قدو وشي حاجه، يعني يقدر تجيك شي مفاجاه ماشي هي هذيك، اصابه الله يحفظ، يقدر يتهرس، يقدر يتبليسا. المهم خاص يكون عندك خطط كاملين مكمولين، فهمتي؟ ماشي تسنى او غادي نرقعوا بحال كاس العالم او لا غادي نرقعوا بحال 2019 ملي كنرقعوا في اللعابه. يعني اللاعب خاص يكون 100% واجد. هذا ما كان، وتحياتي. يعني صراحه كان المدرب ما دار فيها ما يصلح. تهلاو.